انا مغربي حر عياشي كندافع، يعني كنرفع صوتي. تخيل معي في الواقع يا بوسماحه ماذا سيقع؟ راك تسربي لي الخلعة زعما في live هنايا. مين انت يا مغربي حر؟ وما روح حرر السبته ومليليا، طالع قلب عليا ال live انا هنايا. مازال l'Espagne غادي ناكلوهم، مازال l'Espagne. سبته راه عامرة بالمغاربه ومليليا عامرة بالمغاربه. راني ندخل لمليليا يوميا انا، مازال غادي نردوا ديك الارض. راك تدخل لها بال passeport؟ راك تدخل لها بال passeport؟ بلا passeport، انا la carte nationale ندخل ليها، ناكل منها ونشرب ونخرج نجي للمروك. سول الناس تطوان، انا عندي la carte nationale ديال تطوان. سول الناس ورايا واش دخل السبته ولا لا. هي وعلاش خلينا هذيك الكورده الزرقاء، كورده ما قدرش تقلعها ابراهيم وقلب عليا ال live. واش جيتي للمغرب؟ واش مشيتي تما لاسبانيا؟ واش شفتي اش كاين؟ انت داوي، راه داوي نتوما، راه باين الحدود، يعني هذيك ارض مستعمرة. دروك انا مثلا انا بوسماحة، انت قلت لي صح سبته ومليليا في المروك. انا دروك راني باغي نروح لسبته ومليليا، انا دروك ما من الجزائر وباغي نروح لسبته ومليليا، est-ce que ن demander فيزا تاع المروك ولا تاع اسبانيا؟ هي قانونيا، يعني قانونيا راك demander فيزا تاع اسبانيا. دروك انا راني باغي ن demander فيزا باش نروح لسبته ولا مليليا، est-ce que ن demander فيزا تاع المروك ولا فيزا ن demander تاع اسبانيا؟ واخا غ demander فيزا تاع اسبانيا. صدق الله العظيم ابراهيم. بك انا راني باغي نمشي لبير الحلو وراه قدامنا 520 متابع، وبير الحلو الموقع الجغرافي نتاعها في الصحراء الغربية، بير الحلو وكما تقولوا نتوما في الصحراء المغربية. والله ما كنعرف هذه المنطقة وما عمرني سمعت بها. كنسمع يعني ماشي بير بور الحلو. اسمع اسمع لي، البير الحلو كي تدخل البير الحلو هذه في Google Maps غادي تشوف باللي الموقع الجغرافي نتاعها في الصحراء اللي نتايا تسميها مغربية، بير الحلو. هما الاخوة صحوا لي، انايا قلت لك بوحلو. نتايا الصحراء اللي تقول لها مغربية، انايا نقول لها غربية. ما تسالنيش، انا قلت لك نمشيو نتلاقاو انا وخويا ابراهيم، خوا خوا الرب العالي، شابقه فوق هذا الشيء، نتلاقاو تما وناكلوا صيكوك وناكلوا الرفيسه العمياء ونشربوا اتاي. نتلاقاو حانوت راه واحد وما فيها حتى حانوت اصاحبي، ما فيها حتى شي محل ديال السكنة. جي عندي العيون، لا العيون، العيون، خلي جي العيون ولا جي الداخلة ولا جي طنطان، جي طنطان. يا انا نبغي المناطق هكا، نبغي الخلا، انا انسان خلاوي. نتلاقاو انا وخويا ابراهيم، نتلاقاو في بير الحلو. بما انها انا علاش تسالني تقول نتلاقاو في طنطان، مرحبا في طنطان. يا ما تفرضش عليا انت. انا يا قادر نقول لك بما انه راك تقول الصحراء هذه مغربية، علاش ما نظمتوش فيها حتى مباراة؟ اسمع لي، جاتك فرصة كاس افريقيا هذه، جاتك فرصة كنت قادر تروج لهذه القضية اللي ما خليت حتى حاجة ما روجت لهاش. الخريطة رسمتها في القمصان، درتها في القوابس تاع لاتاي، رسمتوها في المدارس، درتوها tatouage في يديكم. الخريطة هذه اللي هبلاتك، جاتك فرصة في هذا الكاس هذه، كاس افريقيا اللي راك منظمها، علاش ما درتوش حتى مباراة تما؟ ما علاش ما درتوش ملعب؟ خلينا من الملاعب، قال بالك ما عندكمش الدراهم، ملعب واحد بنيتوه بالكريدي، قال ما عندهمش، معليش حازقين. علاش ما درتوش حتى فندق؟ عندكم فنادق. الملاعب الله يهديك. ما عليه، خليني نكمل الفكرة. عندكم فنادق في العيون، كنتوا ديروا فندق وتستقبلوا فيه فريق السنغال ولا فريق الكونغو ولا، وتروجوا للقضية وديروها زكاره في الجزائر، زكاره في الجزائر. عاود نزيد لك معلومة واحدة اخرى، الفريق نتاعك تاع اسود الاطلس، اسود الاطلس اللي البارح ربح بالغش مع طنزانيا، علاش ما عندكمش حتى لاعب واحد، لاعب واحد من الصحراء؟ علاش ما عندكمش فريق من الاراضي الصحراوية، على سبيل المثال وداد العيون، الرجاء، رجاء السماره، علاش ما عندكش؟ والله تا كاينه، والله تا كاينه وداد السماره بالرب المعبود، وكاينه شباب المسيرة اللي كتمثل مدينة العيون، وكاين اتحاد اوسرد، وكاين نهضة الداخلة. واش تاعي؟ وشوف شوف، اقسم لك بالله الجزائري اللي ماشي للمروك اللي يعرف. وداد العيون، اسمع له، وداد العيون، علاش ما درتوش حتى فندق زكاره، زكاره هكا، فندق ودايرين فيه استقبال الطاقم الفني واستقبال الفريق نتاع السنغال واستقبال الفريق تاع مصر، ولا ديروها لنا زكاره لينا احنا الجزائريين، كنتوا تستقبلونا وديروها لنا زكاره. علاش ما كانش حتى لاعب واحد في الفريق نتاعكم؟ علاه حنايا تجي تقول لي بشار، بشار عندنا بوداوي، بوداوي من بشار. يلعب مع الفريق الوطني الجزائري. تجي تقول لي تيندوف، نقول لك غار جبيلات. بوصوفه كانوا لعابه بزاف صحراويين لعبوا مع المنتخب الوطني. ما كانش، ما تكذبش، بوصوفه مشي من الصحراء. الكعبي مين؟ الكعبي مين؟ ايوب الكعبي. الكعبي تاني مشي من الصحراء. لا، ومين اسيدي؟ مين؟ من الغابة ولا من البحر؟